Hey everyone, how you doing and what's up guys? I hope you're doing well whenever you are, wherever you are. اتمنى تكونوا بخير وكويسين ومعاكم مساء الخليفه، وما تنسوش تعملوا تفعيل للجرس بليز بليز بليز. يا جماعه اي حد عنده اي استفسار لو سمحتوا يحطوا في الكومنتس تحت. وكمان في حاجه صغيره قد كده، اللي مش عاجبه يتفرج على الفيديوز لو سمحتوا ما تتفرجوش. المهم بقى خلينا نبدا بقى مع حاجه جديده مع النيتيف سبيكرز، وازاي هنطق الاي دي بقى. يعني ايه الاي دي؟ اصلا دي احد تصريفات الباست سمبل، هو الماضي البسيط، اللي هو الريجولار، اللي هو الايه، الافعال اللي مش شاذه، ريجولار. تمام؟ امتى هنطقوا ده، وامتى هنطقوا ت، وامتى هنطقوا اد. تاني، امتى انطق الاي دي د او ت او اد. تمام، تعالوا بقى نشوف، يلا بينا. اول حاجه الد، يعني انا كاتبه جنبها voiced. طب تعالوا اول حاجه نشوف من غير الاي دي. cool clean love. يبقى كل نهايه من دول انا بنطق اخر حرف المنطوق، صوته سمعته. يعني ايه voiced؟ الحروف في اللغه الانجليزيه بتنقسم ل voiced و unvoiced. voiced يعني منطوقه فيها vibration، unvoiced يعني ساكنه ملهاش vibration. دي ابسط حاجه، ان انا بحرك الفوكال كورد بتاعي، الاحبال الصوتيه. كل بس يركز معايا هنا وانا بنطق كل يحط كده ايده هنا يبقى اي حرف voiced يعني في حركه، في vibration هنا وانا بنطقه. صوته تاني، صوت الحرف cool clean love هنا في vibration، يبقى انا هنطق الاي دي ده cold cleaned loved، مش loved cleaned loved. مينفعش اقول loved، ايه ده بشع، no way. يبقى اي sound بينتهي بالverb وفي vibration، الفوكال كورد بتاعي في vibration، هنطق الاي دي ده. طب هنا بقى play اي، هنا الاي واي هتتنطق اللي هو الحرف المتحرك، الحروف المتحركه اي، في برضه vibration. يبقى برضه اي verb ينتهي بحرف متحرك حط له ايه، هنطقه ده. مش بلايد، played مش بلايد. تمام؟ نيجي هنا بقى unvoiced. طب تعالوا نخبي دي ماشي. dance help wash walk. كل نهايات الحروف هنا unvoiced. يعني unvoiced يعني ما فيهاش vibration. حرف السي مفيش vibration. help مفيش vibration. مفيش اي حاجه هنا. walk. يبقى اي verb في الريجولار verbs اخره صوت الحرف اللي في اخره unvoiced يعني غير منطوق، يعني مفيهوش اهتزاز، هنطقه ايه؟ danced helped washed walked. طب watch مفيش watch it. طيب هنا بقى نيجي عند الاد needed. طب بس need and want start. هنلاحظ هنا ان الفيرب اخرهم ده او ت، يبقى لما اجي احط لهم النهايات اللي هي الريجولار اللي هي الاي دي هنطقوا ايه؟ اد. needed ended wanted started، مش started no. يبقى تاني ملخص، voiced يعني صوت الحرف في vibration، unvoiced صوت الحرف ما فيهوش vibration. امتى احط الاد في نهايه الفيرب الريجولار؟ لما يكون اخره ده او ت. كده نكون خلصنا معلومه على الماشي، ويا رب اكون افدتكم. see ya.